السلام عليكم خوتي خواتاتي، تحيه طيبه. نتمنى ان شاء الله باذن الله تكونوا على خير وبخير، وتكونوا دوزتوا العيد ديالكم على خير وبخير. شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم ليا وعلى الدعم ديالكم ليا، تنشكركم بزاف. شكرا بزاف لكم كاملين. نتمنى ان شاء الله باذن الله ربي يلاقينا كاملين بساعه الخير. بالنسبه اليوم ان شاء الله باذن الله نتقسم معكم بان دومي ولي كروكيت. بالنسبه للبان دومي تشوفوا الطريقه ديالو هي الاولى مع الطريقه ديال لي كروكيت باذن الله ناجحه، ونتمنى تنال اعجابكم. وما تنساوش دائما دعمونا بلايك والاشتراك مع تفعيل الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. ندوزو المقادير ديال بان دومي. بالنسبه للمقادير البنات، عندي 500 غرام ديال الطحين، ودائما الطحين تيكون بالاختيار ديالكم، سواء كان فرص رطب سواء مخلط سواء طحين كامل. بالنسبه للطحين عندي 500 غرام، عندي هنايا 30 غرام ديال الزبده، عندي 25 غرام ديال بودره الحليب، عندي 10 غرام ديال الملحه، عندي 20 غرام ديال السكر سنيده، عندي 25 غرام ديال الخميره. بالنسبه للماء تقريبا 2 كيسان د العنبه تيعادلوا لي 275 غرام ديال الماء تقريبا. بالنسبه للطريقه ديال التحضير، مثل الخبز تنعجنوها عادي. اللي بغات تخلط الخميره مع السكر وتخليها حتى تتفاعل عاد تعجن بها مزيان. دابا بحكم ان الحال سخون ممكن نعجنو بطريقه يعني عاديه. نديرو المسائل الاولى هي الزبده، زائد الحليب غبره، الملح. دائما البنات كيلو ديال الطحين دائما خصكم ديروا فيه 20 غرام ديال الملحه، هي معلقه كبيره. وبالنسبه عندي نص كيلو ديال الطحين هي 10 غرام. دائما في اي وصفه تكون لاباط ديالها مالحه، سواء مسائل الفطائر او لا المالح يعني فقاقس مالحين او لا اي شكل كما كانت نوعيته، دائما معلقه كبيره ديال الملحه في الكيلو. بالنسبه للسكر عندي 20 غرام ديال السكر، كذلك بالنسبه للخميره عندي 25 غرام ديال الخميره. بالنسبه للعجينه البنات غادي نعجنها مثل الخبز عادي، غنخدم يد البنات كي قلت لكم البنات غادي نخدم يدي نعجن يعني لا بدا اليدين هما اللي تيحكموا لنا دائما وتيعرفوا لنا القياس ديال اي حاجه عجناها. بالنسبه للاناء ضيق ماشي مشكل، بحكم ان غادي نجمعها شويه ونحاول ما امكن ندلكها ونخليها ترتاح على الاقل 1 ساعتين د المكانه في الثلاجه. البنات ضروري كي تشوفوا البنات انا غادي ندخل الماء اللي ذكرت لكم كامل، يعني 2 كيسان ديال العنبه ما يعادل تقريبا 275 غرام ديال الماء. بالنسبه للبنات اللي تتقول لك دابا الميزان، البنات ضروري من الاحسن شريو الميزان، راه رخيص صغير، هذيك الصغير شريوه ويبقى عندكم في الدار. دائما كاين شي اشكال يعني بالنسبه للمعلقه راه كاز العنبه راه شويه القياس ديالو راه باين، ولكن بالنسبه للمعلقه كلها المعلقه ديالها شحال يعني تتكون الاحجام مختلفه، ما يمكنش نوزنوا بالمعلقه، راه صعيبه الوزن ديال المعلقه البنات. من الاحسن دائما الميزان يكون هو الكاس العنبه الوحيد اللي مضبوط القياسات ديالو. وان شاء الله باذن الله دابا نعطيكم نهار اخر حصه خاصه للقياسات ديال الكاس العنبه، يعني المسائل كاع النواشف كامله، سواء المكسرات سواء اي حاجه، جنجلان طحين سكر سني اي حاجه العنبه نعطيكم القياس ديالها. كتشوفوا البنات بالنسبه للعجين هانتوما تشوفوا يعني قياس ديال القياس اللي عطيتكم كامل. انا نعجنها مزيان ونخليها ترتاح لمده ساعتين د المكانه في الثلاجه، نعجنها ترتاح. البنات كتشوفوا انا راني دلكتها مزيان
يعني درت القصيعه ودرتها بزايد شكون صبحات لي لينه. درت واحد النقيطه ديال الزيت البلديه، هي شويه، انا تيعجبني ندير فيها شويه ديال الزيت في الارض ديالها، يعني خليها ترتاح لمده ساعتين المكانه في الثلاجه. وعاد نجبدو المسائل ديال البطاطا تسلق، المسائل ديال اللادان نوجدها، يعني هذه هي الفتره هي تترتاح لاباط. في نفس الوقت نجبدو المسائل الاخرى نوجدوها. بقاو معايا على ما تخمر. كي تشوفوا البنات من بعد ما خمرات وضاعف الحجم ديالها، كي قلت لكم درتها في الثلاجه، خمرات البنات. نجبدها، انا ما عنديش كي قلت لكم خامه تنحطها دائما هنايا. نحيد منها الهواء. ونطلقها بالثلاج. كي تشوفوا البنات طلقتها بالثلاج، غنحاول ما امكن نلويها مزيان على شكل غولي هكا بهذا الشكل. البنات اللي بغات ديرها الطحين كامل ديرها تجي غزاله. بالنسبه للمول انا درت له يعني بابي سوفيغيزي درتو باش ما تلصقش، واللي ما كانش عندها متوفر ممكن دهنو بالزيت اولا بالزبده ودير الطحين. نحاول ما امكن نطولها شويه ونجيبها على قد المول. نحاول ما امكن ندقها شويه بيدي باش تاخد الشكل مستطيل. البنات نخليها كذلك تخمر بحكم ان راه خامره الخمره الاولى، ودابا على الاقل غادي تخمر واحد ربع ساعه وعاد ندخلها الطيب. نغطيها ضروري بالسلوفان باش لاباط في الوجه ديالها ما تتشرقنش. بقاو معايا على ما تخمر البنات. كي تشوفوا من بعد ما خمروا لي توست هانتوما تشوفوا تنحيد السلوفان غير بشويه، ومن الاحسن نرش بالماء، واللي بغات تدهن بالحليب حتى هو تيجي احسن. اللي بغات تخليه هكا بلا ما نغطيوه تيجي يعني مبومبي والشكل يعني تيجي عالي. اللي ما عندهاش المول فيه الغطايه دير بلاش. بالنسبه لي انا غادي ندير له غطايه، غادي نغطيه وعاد ندير الغطايه ديالو وندخلو الفران على درجه 180 تقريبا لمده ساعه الا ربع. هو تيطيب ويطيب الطياب ديال الكيك عادي بحال تنطيبوا الكيك. البنات كي تشوفوا من بعد ساعه المكانه ساعه الا ربع ديال الطياب كي قلت لكم على نار 180 على درجه 180 تنحيدو يبرد على الاقل واحد 15 دقيقه وتنخليه يبرد مزيان. عاد يمكن لي نقطعو. كي تشوفوا البنات راه طايب مزيان. بالنسبه اللي بغات كي قلت لكم دير له زرارع ولا يعني دير له الجنجلان يعني الزرارع كامله ممكن. البنات كي تشوفوا كي قلت لكم على ما يبرد شويه غنقطعوا شرائح
ونديرو على شكل دوائر باش نصوبهم مع لي كروكيط ديالي. بالنسبه المقادير البنات كي تشوفوا ديال لي كروكيط ديالي، غادي ندير هنايا 500 غرام ديال الدجاج او ديال لادند مقطع مع واحد الضامه ديال الثومه غبره، اولا واحد نص معلقه صغيره ديال الثومه غبره الا كانت عندكم ديال القرعه، واحد شويه ديال الابزار، شويه ديال الملحه. بالطبع انا دايره هنا واحد شويه ديال الزويته بلديه. غادي ندير واحد شويه د لاصوص صوجا، غندير العناصر فوق النار حتى طيب مزيان. البنات كي تشوفوا من بعد ما طيبت لادانت مزيان، يعني حتى تشرب ديك الليدام اللي فيه وديك المريقه تيطلق، غادي نخليه يبرد وغادي نطحنو في الروبون. هنايا عندي 500 غرام ديال البطاطا سلقتها بالقشره ديالها، ومن بعد ما تتسلق ما تخليوهاش في الطنجره تشرب الماء. طحنتها بالطحانه اليد العاديه. غادي نزيد عليها هاد الربعه ديال الفرماجات، ودائما من الاحسن يكون من النوع المزيان. غادي ندير اصفر البيض فقط. غادي نزيد عليه شويه ديال الابزار، وهذا نطحنو. البنات طحنوه حتى يولي هكا، تيولي عقده. البنات تنخلط العناصر كلها مزيان، البطاطا مطحونه والدجاج مطحون مع الفرماج ومع اصفر البيض وشويه ديال الملحه والابزار واصفر بيضه والفرماج بالطبع. البنات تنخلط العناصر كلها مزيان. تنكورها البنات كويرات يكونوا في نفس الحجم. البنات من بعد ما كورتهم تقريبا قد دابا من الاحسن نحطهم في المجمد على الاقل واحد نص ساعه باش يشدوا لا فورم ديالهم. وبالنسبه بطاطا والدجاج ولا لادان باش يكون شاد راسو، يعني نص ساعه في المجمد. البنات كي تشوفوا من بعد ما درتهم شويه شدوا راسهم في المجمد، هذا الفورس غنديرو فيه هو الاول لا شابلور. بالنسبه للبيض غادي نبدا نسمو شويه بالحار وشويه بالابزار وشويه المليحه. الحار دائما تنقول لكم حسب الذوق البنات، شويه د الابزار، شويه ديال السودانيه، شويه د الملحه. غنسم بها البيض وندير لها بدا لاصوص صوجا. دائما البنات انا تندير في قرعه تنخدو مزيان، دائما تندير في القرعه باش ما يعذبنيش. غندير في الفرص هو الاول نديرها في البيض ونهزها ونديرها في لا شابلور. كيشوفوا البنات هانتوما نفس العمليه. غندير في الفرص كي قلت لكم البنات ديروها في المجمد تساعدكم مزيان، ما تستعدلكم ما والو راه قاصحه. تنديرها في البيض
البنات كي تشوفوا من بعد ما كملت ما تنقليهم كالعاده، راني فايته حاطاهم اصلا. طريقه القلي حطيتها وعاودت، تيتقلاو غير بالمهل ماشي مجهدين. بقاو معايا على ما نكمل القلي ونزوقهم مع لاباط ديال لي توست. من بعد ما كملت التزيين ديال لي كروكيت ديالي صبحوا بهذا الشكل. نتمنى ان شاء الله باذن الله ينالوا اعجابكم. وبالنسبه للبان دو مي راني قطعته على شكل دوائر، على شكل دوائر قطعته، ودرت دهنت بشويه ديال الجبن الطري، تيبقى بالاختيار ديالكم سواء درتوه بالمنسم او لا بلاش، يعني تتبع دائما الاشكال اللي تبغيو تشريوها. بالنسبه للتزيين تبقى كذلك اختياريه. انا درتهم بهاد العويدات هادو، درت شويه ديال طبعت بهذا الطابع، درت الفرماج ديال الساندويتش وثبت العود عليه بهذا الشكل. نتمنى ان شاء الله باذن الله يعجبكم وتجربوها تجي غزال. وفي نفس الوقت كي تشوفوا البنات راه ما تيطرطق ما حتى شي حاجه بالنسبه لي كروكيت ديالي، يعني بطاطا اقتصاديه وتيجيو زوينين. يعني راني فايته درت حطيت في القناه ديالي لي نوغات، درتهم غير بالدجاج والفرomاج، تيجيو حتى هما داك اللذه غزاله. ولكن بالنسبه لهادو تيجيو حتى هما اقتصاديين وفي نفس الوقت ساهلين. بالنسبه لهاد لاصوص راها غزاله وتتكون دائما مرافقه لهاد الاشكال اللي تكون مصوبه بهكا روميه تجي رائعه. بالنسبه لاصوص راني مصوباها بالياغورت طبيعي وبالجبن الطري وبالكورنيشون محكوك، زائد شويه الملحه وشويه ديال الابزار. تيجي غزاله البنات. بالنسبه لهاد لاصوص هذه تجي رائعه. شو كي تجي البنات ممكن تستعملوها بزاف ديال الاستعمالات البنات. هاد لاصوص الجبن الطري زائد الياغورت الطبيعي، شويه ديال الكورنيشون محكوك، الملح، الابزار. غتقولوا لي شحال القياس؟ الكاس ديال الياغورت الطبيعي نفسه تتخويوه وتعمروه بالجبن الطري على حسب العدد اللي بغيتو، زائد الملح والابزار. الكورنيشون تيبقى دائما اختيار على حسب اللون اللي يكون باين فيه بزايد. نتوما شوفوا البنات اللي بغات تطحن كل شيء في الروبو كان احسن بلا ما تحكو، يعني تيتحك تيجي اصلا حتى اللون تيجي مغاير، تيجي شويه مغلوق. اليوم البنات نتمنى ان شاء الله باذن الله الوصفه ديال اليوم تنال اعجابكم. وما تنساوش دائما دعمونا بلي لايك البنات. وبالنسبه للوصفه ديال اليوم تنتمناها تعجبكم وتجربوها. وتحياتي للجميع ونتمناو نتلاقاو فرصه اخرى ان شاء الله. خليك في دارك، تحمي بلادك وناسك وتحمي حتى راسك. اشترك في القناة وفعل زر الإشعارات، وأيضا لا تنسى دعمنا بلايك.